شلونكم؟ شو اخباركم؟ هذا اول مقطع فيديو لي يعني بالقناة، وهذا يعني مخصص للطيور، وهذا البرج مالي. يعني شلون جبت فيه، يعني ما صار له هواي. البارحة اجيب الزول يعني فيه واحد. هذا الفحل يجي بيضا طبعا. هذا الفحل باعه هذا، وهاي طيرته. هاي طيرته مخصوصة الفحل يطير. هذا ذاك الفحل، وهاي طيرته تور يعني بعد اجيبه. هاي طيرته صغيرة. حطيها شباب، بس انا ما طيره لان اخاف بابا، خاف عليه. جديد عندي في روح. هذا إذا بيضا نشوف نزيته شلون هتروح لحله. ما تقدر تسعى ما تساعدني اثنين بعض. شباب هذا طير، هاي طيرة ونزيتين. ما صوبت هذا ينزل جناحات، يعني ينزح يعني ينزل. شوفوا حلو هو. هاي طيرتي بتار يخبر يجون شوية. شوفوا شباب بعد شوية يجي هذا يطول. شباب هاي بعدنا طيور، هاي طيرتين. يلا شباب، وصلنا لنهاية الحلقة، ولا تنسون الاشتراك بالقناة ولايك، وليصلكم كل ما هو جديد. باي.